شو هاي؟ شوربة. لك شو شوربة؟ 20 مرة قلت لك بدي آكل فروج، ولك عفن قلبي من الشوربة. هات فروج لحتى أطبخ لك إياه. ومنين بجيب لك فروج؟ أنا شايفة أنت إن الدولة كثير مهتمة إنه المتقاعدين يعني ياكلوا دسم. خد تقبرني، خد يلا، قول بسم الله كل شوربة، يلا. قلت لك شوربة ما باكل، بدي آكل فروج. هات حق فروج. لك ما أخذت الراتب بأول الشهر؟ لك اللي بسمعك عم بتقول راتب، بيقول الراتب شي 20,000 ليرة. لك والله لخليك تقاقي ما تلاقي، أنا بفرجيكم يا أولادين الكلب. ولك مشان الله، مشان الله حاجة سقونا، ولك والله كرهتني حياتي، كرهتني عمري. صباح الخير. صباح النور. شو حبيبي، إن شاء الله ارتحتوا بالنومة؟ ماشي الحال. لك شو في على بكرة الصبح؟ عطيها لست الحسن والجمال حق فروج، خليها تعمل لنا اياه على الغدا، يلا. شو هاد؟ قسما بالله ما معي ولا فرنك سوري بجيبتي. ما معك ولا فرنك سوري بجيبتك؟ ولك انت ما بتخجل على حالك قد الشنتير، ما معك على فروج؟ لا اله الا الله، لا اله الا الله. بيطلع لك، بيطلع لك. ولك خجال على حالك، خجال على حالك، وروح لاقي لك شغله. لسه لاحق الصياعه والغني، وابوك مشتري الفروج وانت بتنام للظهر. هلا بوس ايدك لا تفتح لي الاسطوانه تبعك. عم ترد بوشي ولا؟ ولك عم اقول لك ابوك مشتهي الفروج، لازم ضميرك يعذبك. طيب طيب. شو يعني هي طيب طيب؟ هلا مو انت عم تقلي خلي ضميرك يعذبك؟ ليكو عذبني. شو طيب طبخك، روحي خنق مع اطيبهم هالفخار. يا سلام، لو عرفانة هيك أنا الأكل طيب كنت حرقت عندك من زمان. بدك فعلا تطلقي وتعي عدي عندي. لك مشكلتي أنا قلبي طيب، ما بيهون علي يطلق، يخرب بيته سالي لي عافيتي. صار لي شي شهر ما أكلت هيك أكل، يخرب بيته من حاله. هو بصراحة يلي بعمرك كل ما نحفوا ونزل وزنهم كل ما صاروا هيك أحلى، حركتهم أخف بلا ما يحرك ال disc عليكي. لا شو disc؟ معي سكر، أنا إذا انحفت بكرنش وشي، ساعتها بدي أعمل عملية تجميل وشد، معي سكري أنا ما بيواتيني حبيبتي، خليني هين. كلي حبيبتي كلي، كل مالك عم تروحي بالعرض، كلي حشي. دايما. أجي أمي كملي أكلك. شبعت وسدت قابليتي. اتركيها، سمعت كلمتي، بلا ما تروح بالعرض، معلش. وأنا كمان قايمة أعمل شاي. لك لا تعملي شاي، بدي أتسطح لي شوي بعد الغداء، أنا بدي أعمل قيلولة. وأنا شبعت كمان.